بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم، اخوكم عبد الرحمن. ها البط، ها الوز والبط دجاج. فلاليس هاك، ها الفلوس 15000. يبارك. ها شوف، ها يسولو. الله يبارك، اللهم بارك، اللهم بارك، اللهم بارك. هو مسامي يديروا عملية سخ مباشرة، ها عملية سخ مباشرة. دجاج على السلق تاع الدجاج، خاطر الاولى انا نروها لكم. اللهم بارك، اللهم بارك. حاجة الدجاج قاعد تريشو. اللهم بارك، ها اللهم بارك، ها اللهم بارك، ها la sauce تاع الحبري كلشي كاين، تسلق حتى الاخر. الله يبارك. la sauce. عبد الله. آه. عارف شو على كرايريش، عندك كرايريش. الدجاجة مسلوخة direct. مسلوقة. مسلوخه. مذبوحة وتسلخها direct. مسلوخه كلشي. ها اللهم بارك. خلص خلص زكي خلص. الله يبارك. الله يبارك. هذا كان ميت مش عمي. السلام عليكم. كان ميت. باكي حنا ناكلوا الشيفا، الله يعطيك الخير. هيا السلام عليكم، بارك الله فيك. ها والو، اش ما خاصكم ولا؟ ها والو. رانا هنا خويا، مرحبا بكم. بارك الله فيك. السلام عليكم. مين يغني في اليد هذه مليحة. شحال طول البركة، الله يبارك. غني اللهم في بارك يدي. ان شاء الله. في يدي غني، عندنا يغني. اللهم بارك ان شاء الله. الله يسخر خويا. السلام عليكم، شحال طول في المال؟ هذا رانا نقولوا 17 كتب الله. الله يبارك، ما شاء الله، اللهم بارك. الله يسخر خويا. شحال تسوي بالزاوية؟ لا مازال ما ساوموني، انا نقول 17. كي داير هذا؟ واه هذا راكم السوق تاع وهران تاع حمري. الله يبارك. مرحبا بكم، راكم السوق تاع وهران حمري، مرحبا بكم كلشي كاع، اي حاجة مقاني كلشي رانا فيه. تكسبوا خويا؟ سموني واري. وين وين؟ حمري. عم بيضاء. عين بيضاء. عم بيضاء ولا حمدي حمري. مرحبا بك. شحال numéro التليفون تاعك؟ 07. 07. 96. 96. 60. 60. 66. 66. 89. شحال؟ 89. 89. يبقى عايد، مرحبا خويا. كاين في الدار؟ كاين كاين. هيا خويا، مرحبا بك. مرحبا، ما كاينش مشكل. كيفاش ما خاصها، مرحبا بك. بارك الله فيك. صحة خويا، صحة.